وكل عمل كبير يحتاج إلى رجال يسعون تجاهه. قبل 5 سنوات من الآن كانت هذه الأرض مظلمة لا تدب فيها الحياة. حينما وصل النائب طارق سعيد حسنين لرئاسة مجلس إدارة نادي الترسانة، ومعه هذا المجلس المكون من عدد كبير من الشبان والخبرات أيضا، بدأ العمل. تحولت من مكان تعيش فيه الحيوانات الزاحفة تغطيها القمامة إلى مكان حيوي. قبل سنوات كان هذا الجزء من النادي الخاص ببوابة أحمد عرابي يعاني من الإهمال، حتى بدأت الأفكار والأمنيات تتحول إلى واقع. تم إزالة كل مظاهر الإهمال، رفع القمامة، تجديد بلاط الأرضيات، إضافة خدمات جديدة، تحديد شكل المكان. وخلال الأشهر التالية تم إضاءة المكان. بعد فترة أخرى لم يتوقف العمل، بل تطور للتعامل مع ازدحام النادي وحاجة الأعضاء لأماكن جديدة للجلوس. قرر مجلس الإدارة برئاسة النائب طارق سعيد تطوير هذه الأرض لتكون حديقة جديدة وترابيزات ومقاعد جديدة وشمسيات. كما تقرر إطلاق اسم المستشار راجح وهبة رحمة الله عليه نائب رئيس النادي على الحديقة، عرفانا بدوره الهام ومساهمته مع مجلس الإدارة في كل أعمال التطوير حتى وفاته المنية، لتظهر الآن لخدمة الأعضاء حديقة راجح وهبة.